في حاجه في جسمك ممكن تكون بتسرق طاقتك وانت مش واخد بالك. فاكرين لما قلنا ان الحل مش في المجهود الجبار؟ الحل في الحركه الذكيه. مريض السكر مش محتاج يتمرن بشده عاليه، محتاج حاجه تنشط جسمه زي تمارين المقاومه الخفيفه اللي بتخلي الخلايا تستقبل الانسولين والجلوكوز بشكل احسن ومن غير اجهاد. والمشي المنتظم حتى لو 10 دقايق بعد الاكل ممكن يفرق فرق كبير في مستويات الطاقة عندك، وهتحس ان جسمك بقى اخف وانشط. نقطة مهمة جدا، لو حسيت بدوخة او ألم مفاجئ وقف فورا، جسمك بيتكلم معاك، اسمع له. الحركة هي الاساس لكن مش هي العامل الوحيد. في الفيديو اللي جاي هنتكلم عن دور التنفس وبعض العوامل الطبيعية اللي بتساعد الجسم يطلع طاقته. لو حابب تعرف اكتر اكتب طاقة في الكومنتات واستنى الفيديو اللي جاي.